بالنسبة للطورتة ديالنا غنصاوبوها على 3 ديال المراحل. المرحلة الأولى اللي هي عبارة على عجين، غنحتاجو لها 105 غرام ديال الطحين، 15 غرام ديال بودرة اللوز، 25 غرام ديال البيض لما يعادل نص بيضة، 50 غرام ديال السكر كلاصي، 50 غرام ديال الزبدة بحرارة المطبخ تكون ما ملحاش. بالنسبة للمرحلة الثانية اللي هي عبارة على تفاح معسل، نحتاجو 2 تفاحات، 30 غرام ديال السكر و 30 مليلتر ديال الماء. بالنسبة للمرحلة الثالثة اللي هي عبارة على كريمة اللوز، غنحتاجو لها 140 غرام ديال الزبدة بحرارة المطبخ، 30 غرام ديال بودرة اللوز، 120 غرام ديال السكر، بيضة ونص، بياض بيضة وصفر بيضة، 20 غرام ديال السكر و 30 غرام ديال الطحين ومعلقة صغيرة ديال الفانيلا. غنحتاجو ضراب الكهربائي. انا بالنسبه ليا عندي الكونتيتي ديال البيض البيض صغيره، كيف نخدم غير هذا ديال الكريم. يمكن لكم تستعملوا الضراب اذا بغيتو. غناخدو كاسرونه ديالنا صغيره، غنديرو فيها التفاح ديالنا، غنزيدو عليه 30 غرام ديال السكر و 30 مليلتر ديال الماء، غنحركو مزيان ونشعلو عليه العافيه مهيله. غنغطيوه ونخليوه حتى يهبط. ندوزو العجين، غناخدو الطحين، غنزيدو معاه الزبده، السكر كلاصي، بودرة اللوز. غنحاولو نمزجو هاد المكونات مع بعضهم. هذيك الزبده نحاولو ندخلوها في قلب الطحين واللوز. نزيدو عليها 25 غرام ديال البيض ديالنا، نخلطو كلشي ونجمعو العجين ديالنا. اذا جاتكم العجين تتلصق يمكن لكم تزيدوا شويه ديال الطحين على حساب النوعيه ديال الطحين ديال كل واحد. العجين خصها تكون رطبه كما تشوفوا. نجمعوها، غناخدو كيس بلاستيكي، غنديرو فيه العجين ديالنا ونبسطوها وندخلوها الثلاجه ترتاح واحد 30 دقيقه على ما توجد لنا التفاح ونوجدو الكريمه ديال اللوز. نحركو التفاح ديالنا. اذا نشف لكم زيدوا شويه ديال الماء، غير شويه. نغطيوها، ناخدو اناء نديرو فيه البيض، بياض البيض سمحوا لي، نزيدو عليه السكر، نطلعوه اونيج. كما قلت لكم انا مالك الكميه صغيره ديال بياض البيض، بيضه صغيره. ما باش نجبد الضراب كبير على عودها، ما يمكن لكم جبدوها. نطلعو كما تشوفوا بدا تعقد. نكملوا بهاد العمليه تنحصلوا على هذاك لو بيك كما تشوفوا في الفيديو. نديروا البيض البيض في زلافه ونخليوه على جنب. في نفس الاناء غناخذوا الزبده ديالنا اللي قلت لكم درجه الحراره، نزيدوا عليها السكر، نخلطوا هاد جوج مكونات مع بعضهم تنحصلوا على كريمه تكون ملسه. كما قلت لكم الزبده خصها تكون على درجه الحراره باش العمليه تكون عندكم سهله ما تعذبوش معها.
كله في تخلط. نزيدو البيضة ونص ديالنا، نزيدو معاها صفر بيضة، نستعمل لو فوي هنايا باش نخلط مزيان. نزيدو معلقة صغيرة ديال الفانيلا. بالنسبة للفانيلا يمكنلكم تستعملوا السكر فانيلا، غير نقصوا الكمية ديال السكر اللي في الوصفة، بحال كيس فيه 7 ولا 8 غرام نقصوها من الوصفة، من السكر اللي في الوصفة باش ما يجيش حلو بزاف. نزيد عليها بودرة ديال اللوز، طحين، نخلط كل شيء بفرشاة. فوا تخلطنا كل شيء مزيان، غناخدو البياض البيض اللي طلعنا وهنزيدوه على هاد الكريمه، غنميكسيوه مع الكريمه ديالنا بشويه غير بسباتول باش ما نطيحوش هداك البيض. نكملو التخلاط هكا تندمج لنا الكل. غنجبدو لاباط ديالنا غنسرحوها فوق الورق سلفوريزي، اذا كانت تلصق دير شويه ديال الطحين، ناخدو المول ديالنا ونقلبو لاباط ديالنا في قلب منو، نحاولو نقادوهم ونحاولو جميع الجوايه يكونوا متقادين متساويين في السمك. غندخلها الثلاجة تبرد واحد شويه،
على ما يبرد ليا. هاد لاباط بقات لي شويه، ندير بها نقطع بمرشم ديال اوراق ديال الشجر. هذا وقت الخريف. هي باش نشوفوا هذه هي الفاكولتاتيف. اذا شات لكم لاباد ماشي ولا لبده. كما تشوفوا التفاح ديالنا تسل، نحاولوا نشفوه من الماء، ما نخليوش فازك باش ما يفزكش لنا لاباد ديالنا. اون فوا بردنا التفاح نسرحوه فوق لاباد. نزيدو عليه الكريمه ديال اللوز، نسرحوه فوق لا تحت. نحاولوا نديرو كلشي متساوي. ناخدو هادوك لاباط اللي بقات لنا اللي قطعناها على شكل وريقات، نزوقو بها الفوق ديال لاباط ديالنا. نحاولوا نقادوهم باش يجيو قادين. اذا ما بقاش لكم لاباط يمكن لكم ديروا لي زاموند افيلي من الفوق ديكوراسيون، ماشي ولا بدا. ندخلوها طيب في الفرن على درجه اللي كنا سبقنا سخنا على 350 درجه فahrenheit، ان بوبري هي 176 سلسيوس 180. اون فوا تطيب تبرد نزوقها بسكر كلاسي. نديموليوها حتى تبرد، نعاد ديموليوها باسكو لاباط هشيشه بزاف. هنا تنحاول نحيد سكر كلاسي على دوك الوريقات، والديكوراسيون تتبقى على حساب كل واحد والذوق ديالو. نتمنى تعجبكم وتجربوها.